الحرية فحق لنا أن نفرح ونحتفل في هذا اليوم المهيب. الوطن ليس أرضاً تستخدم فقط للعيش عليها، لكن هو الكيان الذي يعيش فينا. فيوم الاستقلال ليس كباقي الأيام، وتاريخه ليس كأي تاريخ، إنما هو التاريخ الذي صنعه رجال عظماء. وهنا تصطف الكلمات لتقول: ترابنا بالطيب سنطه، وبالمعروف زينته يا قائدنا، تسلم يمناك يا قائد الدار. أدام الله على وطننا الغالي نعمة الأمن والأمان ودوام التقدم والازدهار، وحمى الله هذا الوطن الشامخ. وكل عام والوطن وقائد الوطن والشعب بألف خير بمناسبة عيد الاستقلال 74. أنتهز هذه الفرصة لأقدم أسمى آيات التهنئة والتبريكات لمقام حضرة صاحب الجلالة وأبناء الوطن العزيز والمسلمين من أفراد المجموعة بمناسبة حلول عيد الفطر السعيد، متمنين لهم كل الخير والبركات، وكل عام وأنتم بألف خير.